أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. أذاعوا به. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله. فقاتل في سبيل الله. لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه. لعلمه الذين. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.